السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم تعلم الرياضيات. إذا نحن في هذا الفيديو مع الدرس اللي عنوان ديالو المستقيم في المستوى باللغة الفرنسية لا droite dans le plan مع الجزء الأول. إذا بالنسبة للمعطيات هنا عندنا لو بلان إيميني دان روبير أورتونورمي أو إي جي، يعني المستوى منسوب لمعلم متعامد ممنظم أو إي جي. On considère les trois droites suivantes D1, D2, D3 définies par يعني نعتبر المستقيمات الثلاثة D1, D2, D3 معرفة كما يلي. D1 D2 D3 معرفين بالمعادلة المختصرة ديالهم يعني بليزيكواسيون réduites. Y pour D1 Y هي 4x moins 3, pour D2 Y هي égale moins 3x moins 2 et pour D3 Y égale mx moins 7 avec m un réel. Donc la première question, vérifiez que le point A de coordonnées moins 2, moins 1 appartient à la droite D1. معناه تحقق من أن le point A اللي هو الإحداثيات ديالو moins 2, moins 11 appartient à la droite D1 يعني كيتنتمي للمستقيم D1. إذا بطبيعة الحال كي تلاحظوا حاولت نكبر لو بوان إلى droite D1 في الكتابة باش نبين بأن هذا السؤال غنحتاجو فقط للمستقيم D1 et النقطة A. بالنسبة لدي واحد، شنو هو دي واحد؟ حسب المعطيات هو المستقيم اللي معرف بالمعادلة المختصرة y كتساوي 4x ناقص 3 اللي ديفيني باغ ليكواسيون réduite y égale à 4x moins 3. Et pour le point A, il est défini par les coordonnées ديالو يعني les composantes الأفصول الأورتو. دونك بيان باش نفهموا بعدا الطريقة اللي غنستعملو هنا كنلاحظوا بأن أي معادلة مختصرة توت إكواسيون réduite il est défini العناصر اللي كتكون من هاد ليكواسيون. دونك هناك لا بونت اللي هو الميل، هناك الأورتوب عند الأصل اللي هو لوردوني à l'origine et هناك x et le y. c'est quoi le x et le y؟ ce sont les coordonnées يعني الإحداثيات ديال جميع النقاط اللي كتنتمي للمستقيم دي واحد. إذا x ماذا يمثل في هذه الحالة؟ ويمثل الأفصول و y يمثل الأورتوب. et pour chaque point bien sûr il est défini par une abscisse et une ordonnée يعني il est défini بواحد معرف بواحد بالأفصول وبالأورتوب. بيان والمستقيم كنعرفوا بأنه هو مجموعة من النقاط وحنا السؤال ديالنا خاص غير بنقطة. إذا شنو العملية اللي غنديرو؟ غناخدو المعادلة المختصرة ديال المستقيم وأول حاجة بما أن بغينا نبينو بأن أو بغينا نتحققو بأن أ كينتمي لدروات غادي نعوضو الإكس ديال المستقيم بالأفصول ديال أ اللي هو إكس أ. دونك أنا نكتب إكس أ دونك إيكغيك إيكال 4 فوا إكس أ موان 3. غادي نحاول نحسب هاد العملية هادي وغنشوف شناهي النتيجة اللي غتخرج ليا بوغ لو إيكغيك. دونك 4 مضروبة فاش؟ مضروبة في ناقص 2 لأن غنعوض الإكس بإكس أ اللي هي ناقص 2. 4 في ناقص 2 ناقص 3. 4 في ناقص 2 هي ناقص 8. ناقص 8 ناقص 3 هي ناقص 11. بيان دونك لو ريزولتا شنو أو لا ميثود اللي درنا on a remplacé le x dans l'équation réduite par l'abscisse du point A qui est xa et on a calculé cette expression qui est 4xa moins 3. On a trouvé bien sûr un résultat pour le y. On a trouvé que le y égale à moins 11. هاد لو موان 11 هذا غادي نقارنوه مع لو ريزولتا اللي عندنا هنا وبيان لوردوني اللي عندنا هنا يعني الأورتوب. دونك اش كيبان بأنهما هو نفسه. دونك غندير أمامها تساوي y a. دونك quand on a remplacé le x par le xa on a trouvé que y égale à y a. في هاد الحالة غنقولو alors a appartient à la droite D1 يعني أن A تنتمي للمستقيم D1. هي فكرة بسيطة نعوض فقط الأفصول نبحث عن الأورتوب. بما أن خرج الأورتوب هو لو ريزولتا ديال Y هو الأورتوب إذا النقطة تنتمي. الآن غنمروا للسؤال الثاني B. Est-ce que le point B appartient à la droite D2؟ نفس السؤال الاختلاف بسيط. أن في السؤال الأول كنقولوا vérifier c'est quoi vérifier يعني أنها راه فعلا تنتمي خصنا غير نتحققوا. اما انا اسكو لو بوين بي يعني هل النقطه بي تنتمي الى المستقيم دي جوج يعني ممكن تكون كتنتمي او لا تنتمي وبالتالي خصنا الحساب هنا ولو كالكول يكون بكل دقه. اذا نفس الطريقه ناخذ لا دروات دي 2 كي ديفيني باغ ليكواسيون ريدويت y égale à moins 3x moins 2 et le point B il est défini par les coordonnées ديالو moins 2 moins 8. bien بنفس الطريقة غناخد l'expression bien l'équation réduite de la droite des deux. اش غندير في هذه الحالة؟ غادي نعوض هاد لو اكس اللي هي هادي بناقص 2 اللي هو اكس بي يعني غنعوض وغندير اكس بي وغنحسب لو كالكول. دونك موان 3 فوا كوا فوا موان 2 موان 2. دونك اش درت هنا؟
moins 3 et moins 2 هما راح تبقاو هما نفسهم. لو اكس اللي كانت عندي سابقا في المعادلة عوضتها باكس بي اللي هو الأفصول، وهو بطبيعة الحال ناقص جوج في المعطيات. غادي نحسب moins 3 fois moins 2 c'est quoi؟ هي 6. 6 moins 2 égale 4. بيان، اش كنلاحظوا ان هاد لو 4 اللي خرج ليا هنا ماشي هو الاورتوب ديال بي. دونك لو 4 كوم ريزولتا ني با لوردوني دو بي. بار سويت غنديرو هنا il est différent de quoi؟ de moins 8 qui est l'ordonnée de b. puisque le résultat اللي خرج ديال y ما كيساويش الاورتوب ديال بي، alors في هاد الحالة لو بوين بي n'appartient pas à la droite des deux، يعني ان النقطة بي لا تنتمي للمستقيم دي جوج. الآن ندوزو للسؤال الثاني. tracez dans le repère OIG la droite des deux. دونك أول حاجة غادي نبداو المعلم، غنرسمو المعلم اللي هو معلم متعامد منظم ان repère orthonormé OIG. بيان، دونك دي دو باش كنعرفوها انها هي معرفة اللي ديفيني باغ ليكواسيون ريدويت. دونك دي دو هي المعادلة y كتساوي موان 3x وموان 2. كنعرفو ان المستقيم هو ماذا؟ بيان، هو مجموعة من النقط. وباش نرسموه شنو غادي خصنا دو بوين. دونك باش نلقاو دو بوين ماشي بطريقة سريعة غادي نلقى اكس و ايكغيك، نو، غادي نختار اكس من عندي وغنقلب على لو ايكغيك اللي هو مرتبط به. دونك باغ اكزومبل غنختار من عندي اختيار اكس كيساوي ناقص واحد. دونك بوغ اكس ايكال ناقص واحد غندير نفس الطريقة، غنكتب المعادلة المختصرة ايكغيك هي موان 3x و موان 2. بيان، وغادي نحاول نحسب لو ايكغيك. دونك اشنو غندير؟ غنعوض لو اكس باغ موان 1. دونك غتعطيني ايكغيك ايكال موان 3 فوا موان 1 موان 2. ايكغيك ايكال 3 موان 2 لان موان 3 فوا موان 1 هي 3، يعني ناقص 3 في ناقص 1 هي 3، 3 ناقص 2 هي 1. اذا في هذه الحالة اختاريت اكس كيساوي ناقص 1 كأفصول، خرج ليا ايكغيك 1 كأرطوب. اذا في هذه الحالة انا لقيت واحد لو بوين اللي هو لي كومبوزونط ديالو بين الاحداثيات ديالو ناقص 1 1. انا كتبتهم هنا. نقطة ما كافياش لأن المستقيم خصو دو بوين. دونك في هذه الحالة غنزيد نختار. باغ اكزومبل اختاريت اكس هي موان 2، هذا اكزومبل، وعندي الحق نختار نامبورت كوا أي عدد بغيت، غير ميكونش كبير بزاف لأن خصني باش نرسمو في المعلم. في نفس الطريقة اش غندير؟ غادي نعوض لو اكس باغ موان 2. دونك بوغ لو y كي تيغال موان 3 فوا موان 2 موان 2. دونك موان 3 فوا موان 2 سي موان 6، سي 6 باردون. 6 ناقص 2 هي 4. دونك اختاريت x موان 2 خرج ليا y 4. الوغ حصلت على ان اوتر بوين اللي لي كومبوزونط ديالو موان 2 4. دونك في هذه الحاله شحال من بوين عندي دو بوين، ها لو بوين الاول ها لو بوين الثاني. هنا x و y شنو هما لي كوردوني او بيان لي كومبوزونط او بيان الاحداثيات. بيان، دابا اش غندير؟ غادي نمثل هاد لو بوين ونمثل هاد لو بوين. بوغ موان 1 ها هي موان 1 ها 1. دونك ها لو بوين هو هذا. بيان، بوغ لو بوين موان 2 4 ها موان 2 ها 4. دونك ها لو بوين فين كاين؟ مزيان، انا بغيت نرسم لا دروات. دونك غادي نتراسي الان لا دروات كي باس باغ هاد لي دو بوين. هي بكل دقه بيان سور خاصها دوز لنا من موان 2. بيان، نسينا بانه قلنا بان سي كوا موان 2 هو كنسميوه بالعربيه الاورتوب عند الاصل، بالفرنسيه لوردوني ا لوريجين، سيتادير كو سي لو بوين سيتي كو لا دروات il passe par le point de coordonnées 0 0 moins 2. On passe à la troisième question. Déterminer la valeur de m, la pente de la droite D3 qui est définie par cette équation réduite, sachant que le point C de coordonnées moins 3 moins 1 appartient à la droite D3. Donc ici on va travailler avec la droite D3 et avec l'équation réduite de D3 et par le point C pour déterminer la valeur de m, de la pente m. Donc pour la droite D3 elle est définie par cette équation. Et pour le point C, on sait que le point C de coordonnées moins 3 moins 1, il appartient à D3. Bien. Premièrement, on voit ici qu'on a trois inconnus. يعني هاد المجاهيل هنا عندنا x وعندنا m وعندنا y. وحنا المجهول ديالنا اللي كنقلبوا عليه راه هو m، هو لا بونت. دونك سا سي لانكوني. دونك باش يكون هذا انكوني بوحدو خص x و y يتبدلوا، ما خصهمش يبقاو انكوني، خصهم يوليو معروفين. بيان، يوليو كوني. بيان، دونك شكون اللي غادي يخليهم يوليو معروفين؟ هو لو بوين سي. المعطيات اللي عطاتنا ان لو بوين سي appartient à la droite D3 et le point C il est de coordonnées moins 3 moins 1. c'est-à-dire اش غنديرو؟ غناخدو l'équation ديال l'équation réduite de la droite D3 qui est y qui est égal à mx moins 7. من بعد اش غنديرو؟ puisque C appartient هاد لو y وهاد لو x غادي نعوضوهم ب y c x c.
بيان بوركوا علاش درت هاد العمليه؟ هي نورمالمون كاينه غير اكس و ايكغيك، ولكن بيسكو لو سي الى بارتيان الوغ ولا عندي الحق نقول ان ايكغيك سي كتساوي ام اكس سي موان 7. دونك من بعد اش غندير؟ غنعوض ايكغيك سي و اكس سي، دونك غتولي عندي موان 1 ايكال ام فوا موان 3 موان 7. دونك هنا كتلاحظوا بانه المجهول الوحيد اللي بقى عندي هو ام. دونك اول حاجه غنبدا بالاسبقيه ديال الضرب، ام موان 3 سي موان 3 ام، دونك غتولي عندي موان 1 إيكال موان 3 ام موان 7. من بعد غنحل المعادلة، غنحول، غتولي 3 إيكال موان 7 بلس 1، سيتادير كو 3 إيكال موان 6، ومن بعد غنقسم تعطيني ام إيكال موان 6 sur 3 كي هي موان 2. دونك لا بونت ديال ام اللي هي لا droite دي pour la droite D3 tel que le point C appartient à D3 c'est M qui est égal à moins 2. Donc من هنا نقدروا نعرفوا الآن l'équation réduite ديال la droite D3 Y est égal à quoi? À moins 2x moins 7. إذن كنشكركم كثيرا على التتبع ديال الفيديوهات، وبطبيعة الحال كان شي تساؤلات ولا شي دي كيستيون شي حاجة ما واضحاش حاولوا تكتبوا لنا تعليقات إن شاء الله. شكرا.